خير عليكم كي صبحتوا وهايا لاباس صحه مليحه. وهايا حاجه مالحه مع الحريره، نعرف البرد راه الشوربه الحريره. ديروا حاجه هكا، نجي نقرب لكم نسقم لكم هكا زين. ها نص كاس زيت، الملح، زوج حبات بيض، شويه كاشير شويه زيتون، وتقولوا داخله دوليه مكاشير، الفرماج مرابك، هريسه اللي يبغي الهريسه، خماره تاع كاطو، والملح والفلفل. ها هو البيض غسلته، ها هو نق. ها هو البيض. نوريكم الزيت، نص كاس زيت. هذه تجي مالها هكا خفيفه للشوربه. الزلافه ها هي وينه، ها هي وينه. هذه الزلافه تاع الدجاج تاع بكري، ماشي تاع دروك، هذه تاع بكري. هذه عطاتها لي عمتي، ربي يحفظها ربي يخليها لي. ها هي وين عطاتها لي تاع بكري، قالت لي شدي فيها تخلطك، يعطيها صحتها ويشافيها ربي يخليها لوليداتها. ها هي ضربي هكا. ندير الملح، الزيتون فيه الملح والفرماج، ديري شويه ملح، خلطي هكا ما تديش بالخف، ديريها. ها الفرماج، ها الكاشير، تقولوا داخله دوليه ما عليها كاشير. هذه ها الهريسه، فلفل، الفرماج، فرماج اللي عندك، بغيتي تاع الحبه، بغيتي المرابطي، بغيتي اللي وجدك. ها كتشوفي شادرت زوج حبات بيض، نص كاس زيت، الملح، كاشير والزيتون والفرماج، والفلفل. هادي باه تجي الفلفله حارق، هادي تجي زينه في البنه خاطر فيها الزيتون وكاشير. خمارق ها هي وينق. انا نعبر لكم، انا ما نعبرش بصح. انا هاي مغرف تاع القهوه. هيا ونديرو الفرينه. شوف هيا مغرف كبيره فرينه ونشوف. هاي هاكي تشوفي. ها درت مغرف تاع فرينه، مغرف كبيره. نوريكم. ها هي الفرينه هنا مسيحتها، نعطيكم الحساب ليشان. هاي راكم تشوفوا، درت مغرف بهاديك، هي قسمة زوج مغارف هكاكم. ها هما زوج مغارف معمرين من هذه كبيرة. هاي باه نوريكم العبر ليشان. ها شنو خرج هنا. والمول اللي عندك ديري فيه كي تبغي ديري فيه المول كبير ضربه وحده وتقطعي، ديري شوفي اللي تساعدك. ها انا نبغي هادو هكا حبات نحطو مع
الحريرة شوربة كي تبغي. نبدلو شويه على البرده جاي نولو الشوربه والحريره كي برد الحال ويا الشوربه سما البدا والحريره هكا مع كاش حاجه. نشكركم للتعليقات، كاع اللي داروا تعليقات، ربي يحفظكم وربي يستركم. نشكركم. ايوا هيا نديرهم يطوبوا في الكوشه. ايوا ندخلو في الكوشه يطوب، كوشه قديم من الفوق ومن تحت. هاكي يطوبوا نوريهم لكم. ها هي وين كي طابت، شوفوا شوف هاي تجي خفيفه وزينه. ها تبغي ديري هاك، تبغي ديري هاك شويه مايونيز، عندك الزيتون ديري حبه زيتون. ها هي وين قسمه معكم حبه شكون تجي شابه. شوف شوف تجي خفيفه وزينه كيما قلت لكم. 2 حبات بيض، نص كاس زيت، والملح والفلفل، فلفله حاره وهريسه، والزيتون دويره كاشير فتيها خلطي، والفرماج 2 مغارف فرينه من الكبيره تجيك روعه، تخرج علامه وبالخف الطيب، وقاعد تحطيها مع الحريره مع الشوربه. هاي مع الحريره سيدي قاع تعرفوا الحريره، وهذه ديريها مع الحريره تلتكل علامه تحطيها هكا، وديري كاش سلطه ولا بطيخه ولا تبالك تكمل الطابله قاع تجي زينه. هاي كيما قلت لك ديري الزيتون ولا ديري لي كان وحطيه وكولي كيما هكا. هاي شهيتكم في الجنه وسيوها، ردوا لي خبر، ديروا لي جيم، ابونيك، ونشكركم كاع، ربي يحفظكم ربي يخليكم. هاي الحريره وين، هي وين الحريره نوريكم فيها. هاي الواحد ديري تدبري حاجه كيما هكا تزيدها مع الحريره، خاطر الحريره ما تجيش وحدها، والشوربه ديري الحاجه اللي كاين. ما عندكش بوراك ديري كيما هكا. هذه سهله بالخف. هذا البوراك بالك تلوي فيه التعب، هذه ما تتعبي ما والو، تجيك سهله. هيا شهيتكم في الجنه، هيا بصحاحيكم. مشيتو غايه راكم ملاح، الصحه مليحه ومغايه. ولا جابده قجرها وقرعتها. هذا ها هو قجر تاع الفريجيدير، ديري له هيك من هكا، ديري فيه هكا تحكيه كيما هكا بالخف يتنقى بالخف. هذا تثقبي القرعه كيما قلت لكم، وديري بالخف تنقيه. ها هو هنا نقولوا كاع نعرفوا نحكو. بغيت نوري لكم علاه يقعد لي انا مقي، علاه ما يتوسخش. هاك نوري لكم علاه انا نفرش فيه طواصيري من الداخل، علاه يقعد لي مقي، يقعد كيما راه. انا دائما ساعه نجبده نفرش هذا في وسطه كيما هاك، باه لا درتي خضره وكاش حتى خضره يطيح كاش حاجه، والخضره شتي دايرتها في دوك السلال بصح خاطر تبقى كاش حتى هذه كاش صوالح ديريهم هنايا فيه. دايره السلل دوك اللي وريتها لك فيها الطوماطس، ودايره هذا القجر ندير فيه كاش حاجه كيما هكا. نفرش هذا الطواصيري كيما هاك باه يقعد مقي. الحاجه اللي تحطيها فيه تقعد يكون القجر يقعد مقي. كي يتوسخ دا الطواصيري ويطول تقلعيه كيما هكا، تقيسيه كيما انا صايد لحت واحد قصده، نركب واحد جديد صايب، وترشي رشات من هكا، وتمسحي تنقيه وتعاودي تفرشي هذا ديريه يقعد كيما راه مقي وزين. هذه تدبيره تاع القجر تاع الفريجيدير.
انا عندي البراف راني نخدم به بزاف، وينقي ويعاون بالخف، وكوا شويه قاطع الريحه تاعها بصح ينقي يقعد هذا زين. ما تقولوش راهي كاع نعرفوا نقوا كاع نعرفوا هذا كاع. ونزيدكم هادو تدبيره اللي بغى يشري من هادو، فيها 6 من الكبيره حتى الصغيره. هادو تستغلوهم كي تشروهم ديروهم في المحامك وتقطروا عليهم كيما هكا وتغسلوهم باه ما ديروهمش من البروسه، ديروهم تبغي تبلعيها. هي نوريكم، ها هي الزلافه هذه لا صغيره عاد، ديري كاش حاجه حوت ولا حاجه اللي تبقى بلعي كيما هكا ودسك. الكاس، ها هو الكاس تاع الماء فانك، هذه الصغيره ها هي وينه، ديري هكا الكاس، ها هي وينه الزلافه هذه فاني تاع شويه صغيره، وهذه فيها 6 ها هما وين، ها هما دو 4 دي 5 ودي 6. شاهيه نهار لي واسيد درتهم في المحامك، درتهم كيما هكا في المحامي كاع، وكبيت عليهم كيما هكا، غسلتهم خاطر مبروستهم ودرت لهم كيما هكا، غسلتهم بصح مليح تستغليهم. يعني في البتيخه ولا دلاعه كاين اللي قلال يبقى لهم نص، تبلعي هكا به داك النص ودسك. الحاجه اللي كاين ماكلاش خطات الحوت من نغسلوه تحطيه في الفريجيدير يطلق الريحه، بلعي بهذا خل ما تضلي تحوسي بلاع ويطلق الريحه، هذه تبلع تقبض غايه. ما همش غاليين بزاف، ما همش غاليين، فيه 6 تشد لك البدق. حنا عندنا نبلعو بهذا بصح هذا يكمل، بصح هادو يقعدوا. هذا ديري فيه كاش حاجه اللي ما بصح هذا تاع كيما حوت سلطه تاع راوس كيما حاجه، بلعي بهذا وحطيها في الفريجيدير من هاك يقعدوا كيما هما، يقعد كيما هو، ما تخرج لا ريحه واش خطات حليب لكن مخلياته كاش غريان ولا فوق الطابله، بلعي له كيما هاك، بلعي وحطيه له كيما هاك سيبه واجد، ما طيحش فيه كاش حاجه ولا. هذه تتبيلات تاع دوق وتاع القجر اللي قلت لكم عليه. هيا ونشكركم كاع على التعليقات، وربي يحفظكم وربي يستركم وربي يخليكم لوليداتكم بلياتكم، والشيرات اللي يفرحهم والشاشه اللي يفرحهم، ويبعد عليهم بلاد الحرام. هذا ما نقولوا كي شير كاع نطلب لكم في ربي. انا عندي كل فيديو نطلب لكم ربي، بغيتو كرهتو، انا مهم نطلب لكم ربي. اي راني وريت لكم ما تهلوا في هذا راني نخدم به بزاف كيما كعط وفاء، راني الهوى نخدم به. قلت لك ينقي غايه بالخف مثلا، وكيما قلت لكم هذا التواصيري اللي قد تفرشيه في القجر تاع اللي عندها القجوره تاع الفريجيدير، السلله من الفوق كيما قلت لك تغلي فيهم، وهذا فاني تغطيه يقعد كيما راه نقي ما يضيع والو. هيا نشكركم، هيا ربي يحفظكم ربي يستركم. راني نزيد نطلب لكم، نشكركم كاع اللي علقوا لي هضروا كلمه زينه لي كاع، ربي يخليكم. هاي سلام.